غادي نشرح لك جميع الخطوات اللي خاصك دير من تسافر بالطيارة في المغرب مع Ryanair غير ب 159 درهم ولا كاع قل. ما تنساش تصيفط الفيديو للناس اللي محتاجينه. خاصك تقطع بعدا ال billet ديال الطيارة ديالك في ال site ديال Ryanair شوية بكري باش الاثمنه ما يطلعوش. غادي ناخذ كمثال vol ديال مراكش طنجه الحد الجاي ب 159 درهم. بهذا الثمن Ryanair كتعطيك الحق في sac à dos واحد. الا بغيت تزيد فاليز كنصحك تخليها من بعد ما تكونيكتا في ال compte ديالك ديال Ryanair. وفي هاد la page كاينه offre ديال ال bagage اللي حسن بزاف، غير 152 درهم زايده، رخيص على l'offre الاولى اللي زايدة ب 261 درهم. غير هذه ما فيهاش امكانية ديال تختار المقعد ديالك. من بعد ما تخلص غادي يوصلك mail de confirmation، ونهار قبل ال vol غادي يوصلك mail اخر باش دير check-in en ligne. هاد l'étape كتعمر فيها المعلومات ديالك وكتعطيك ال billet ولا تذكره. نهار الرحلة ديالك خاصك تكون في l'aéroport 2 سوايع قبل باش تكون مرتاح. اول حاجة ملي توصل خاصك تمشي لل comptoir ديال ال check-in ديال الطيارة ديالك، خاصك تعطيهم la carte nationale ولا ال passeport وال billet اللي خاص يكون في l'application Ryanair، ولا من الافضل تامبريميه. la valise ولا sac à dos ديالك خاصهم ما يفوتوش الوزن ولا dimensions اللي فرضاهم Ryanair. من بعد غادي تقلب على الرحلات.